ايش تحرق؟ يا علي. وديها، يلا وديها. علاقه، روح جيبونا من هناك. ولك ذيك العلاقه، ذيك ذيك ذيك، ولك ذيك العلاقه ذيك، يلا. هدي ما يعرف يصور، خرب لنا. حساني قاعد على اطراف الشاط. شنو حساني، شنو شعورك؟ السلام عليكم، يا هلا والله بالشباب والبنات. اموركم، اخباركم، احوالكم، دنيتكم. اليوم رجعنا لكم في فيديو جديد. يوم رايحين؟ للبار. اليوم رايحين للبار. يا رب تستمتعون ويانا، ولا تنسوا تحطوا لايك واشتراك، ويلا وين؟ للبار. يلا مشون. ما شاء الله العمال، هاي العمال بكلاش. يلا يلا. شنو؟ ايش تحرق؟ هذا ما اريد، هذا الاخضر. يا علي يا علي. هاك روح وديها، يلا وديها. انا ودي يصير علي. ايش لك؟ كبيرة. يا علي، هاك روح، يلا يلا شطي، يلا يلا يا علي، هاك يلا روح طلع من عندها هذا الاخضر، طلعه. طبعا ما شاء الله باع البحر شلون يمشي الماي. يا مو هيك مو هيك مو هيك، هاك هاك، مو كلها حطيته بالاول. ها احسن شاسه، خلينا نحرق نار. يا الله. يلا يلا، وخر حسن، وخر حسن، وخر. يا ابوي راح تشتغل. راح تطفى. لا بعتي بعتي ما عبدين وحدها. ايه استغفر. والله يا جيبوا لنا شيخ، نحط، جيبوا لنا علاقه، ذيك علاقه علاقه، جيبوا لنا علاقه. لا ولا علاقه علاقه، ولكم راح تطفى النار. علاقه، روح جيبوا لنا من هناك. ولك ذيك العلاقه ذيك ذيك ذيك، ولك ذيك العلاقه ذيك، يلا ولكم راح تطفى. على جوا الشباب خليتهم يزعلون زعل على قولتهم. يلا تعالوا. تعال تعال يا علي. يا علي. لا لا لذبه. هاتها. لا. ليش؟ عوفه عوفه هسه، خله خله، انت ما تعرف. هدي ما يعرف يصور، خرب لنا. يلا تعالوا. الله. هاي وحده. ما نصور الجو، ولك صورت جسمي، يا صور السماء. انت وينك وين التصوير التوي؟ ها. لا لا لا. هاي الطفي. احتقت. احتقت. ترقنا هذا. طبعا شباب تعالوا شوفوا الشاط. حساني قاعد على اطراف الشاط. شنو حساني، شنو شعورك؟ اريد اسبح. تريد تسبح؟ بس الدنيا باردة والله. لا ما باردة، خليك تسبح. وين تيجي؟ لا لا. احب السباحة. انا احب. حط هذا النعال. اليوم راح نشوي لهم نعال. وجت وجت، جيبوا لنا حطب، جيبوا لنا حطب، ما دام وجت جيبوا لنا حطب. حساني حساني صفنة تاخذه وصفنة ترده. يخاف يخاف على السلاح، قال ذني فوقنا يحترقوا. ولك شعليهين. كاسه، شوفوا شلون صارت حلوه. عسان لا تجيب حطب، كاف تعال. شارز رجلك كله، ليش مسوي هيك؟ ايوه فوق عمي. اي شاته وين؟ ماي زمزم. يا سباحة. شنو؟ سباحة. يابا شنو السالفة؟ صدق بارد؟ بارد. طلعنا الماي. جبنا علي. ابو عبدان. دافي دافي زين. لك ابو عبدان. زين مو بارد، وين البرودة؟ وين؟ وين البرودة ما تقول لي؟ اغسله. شوف ذاك البلبل شلون يقط بالماي. اوه دمرتني. اكو بلبل قط بالماي وبعد ما طلع. بلبل قط بالماي هناك دخل ذاك الماي وبعد ما طلع. شوف شوف شلون راح ينزل، شوف. يلا تعالوا تعالوا. شوف ميثم يقوم يطيح. لا لا خلاص نغسل. لا لا طين طين، وين تغسلونها؟ طين طين، امشوا امشوا امشوا، خل حاجة. طين. بعدين نصيد السمك وناكل. هذا الفيديو اذا. جاب ايش قد كم like؟ 15. كم like؟ 200 like، 2000، مليون، 15 مليون. يا ابي. 2000. احنا نريد 100 like، نريد 100 like، احنا 100 like. اذا هالفيديو جاب 100 like، ها، اذا 100 مليون ولا شنو فصل. اذا هذا الفيديو اذا جاب 100 like راح اجيبكم هنا نذب شص، تمام؟ لا، مو هنا، نروح لهناك، اكو بعيده، بس شني ماي عالي وشاط واجواء كلش حلوة هناك. طبعا شباب، هسه احنا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون تحطون like واشتراك. والاشتراك بالقناه. ليش؟ لان الاشتراك مهم. وهذا الفيديو هاي قدام مهدي وقدام حسان وقدام هيثم وقدام انتم المتابعين، هذا الفيديو اذا جاب 100 like ونجيب وياهم شص واجواء كلش حلوه. اذا هذا الفيديو جاب 100 like راح نسوي اشياء كلش حلوة.